أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي
إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد بسم
أحسنت يا شيخ، الله أكبر، اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. أحسنت يا شيخ، ما هذه الجمال، ما شاء الله، أرشدك الله، ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو الله أكبر، إطعام أحسنت يا شيخ، أحسنت، الله أكبر، أحسنت يا شيخ، الله أكبر. أو إطعام في يوم ذي مسغبة الله الله الله. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
يا شيخ. اللهم زد فزد. الله أكبر. أحسنت يا شيخ، أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. أحسنت. الله أكبر. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق